الى ماذا يشير مصطلح الذهب الاسود؟ الى ماذا يشير مصطلح الذهب الاسود؟ النفط. بترول. عيد السؤال. الى ماذا يشير مصطلح الذهب الاسود؟ النفط الاسود. نفط. نفط. شو تقول؟ فضة. الفضة. نعم. فضة. نفط. شلون؟ هو نفط نفس الشيء، نفط او بترول. انا اتصور نفس الشيء، يشتغلن اثنين. نخبط؟ اي نخبط. البترول. بترول. يلا هاي بترول، هو هاي عمور هاي. هو عمر جاوب؟ اي عمور. عمر ايش قال؟ هو تعرف شنو جاوب؟ قال بترول. بترول يا نوع. اكو محسن واكو عادي. محسن. محسن؟ زين محسن مو؟ محسن. محسن. صحيح. البترول. زين هسه سؤال لاخ، كم عدد اسنان القط؟ هذا فاق حليك حتى تعرف شلون والله. كم عدد اسنان القط؟ هاي بيناتكم يلا فكروا. ايش قد؟ ما فهمت. كم عدد اسنان القط؟ 4. ادري لكن الفار ما عنده 4. 14. ايش قد؟ 40. 40.